واش راك يا سيدي؟ معليش. انت شكون انت؟ ها؟ مسكين هذا تاعه هذا ها. انا بدا يدرح اخويا ها. هاك هاك هاك. كلشي راه محاصر عمار، كلشي راه محاصر. هيا في غير جماعة حبه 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 حبه. يا اختي يا اختي سمعتي؟ راه عندنا عيد بالتفتيش من السيد وكيل الجمهورية، دخلنا دوك نفتشوا اختي، ما ديري لا مشاكل لا والو، غادي ديري مشاكل ندخلها في عرقله مهام الشرطة. هيا هيا Entrez dans la pièce à côté. والله ما تاعي. والله ما تاعك. والله ما وش بتها له؟ وش بتها له؟ وين؟ وين الحجرة؟ لا ما تاعي خويا، والله ما تاعي، قسما بالله ما تاعي. والله ما تاعي خويا. والله ما تاعي خويا، قسما بالله ما تاعي. من هنا ولدك ال recherché وين راح؟ انا ما عنديش الولد اللي تحمد عليه. لا ولدي انا. لا قال لك انا ما عنديش. لا بالك ولدي انا. شوف ماشي ولدي، كي يجيك ولد اختي نتاع ولد اختك ولا ولدك غير كيف كيف وين راح؟ ولد اختك وين راح؟ يا خويا في الصديقيه راه في الصديقيه، راه في سكنه الزوجة. خويا خاطرني. ها سكنه الزوجة، في سكنه الزوجة. رجع لكم دروك لابس costume. ما لا دخل ما شفتش والله ما شفت. هاتي ما تشوفي والو. والله كيف ما شفتيش كيف؟ والله ما دخل انا. كاشيات ما شفتيش؟ كاشيات ما شفتيهمش؟ والله ما عندي. ولا راهم يهرجوا في عباد الله ما شفتيهمش؟ ما عندي. لا لا ماكش في بولادك يرهجوا في عباد الله، ماكش تشوفيهم. انا تشوفي الدراهم. شوف حنقول لا دراهم تشوفيهم دراهم. انا او recherché هذا. راه recherché عنده mandat d'arrêt بالعباس كان فينا تاع 10 كيلو. واه 10 كيلو. 10 كيلو. ما تعرفيش. هذاك ال costume هذا. دروك شوية هكا. ما تعرفيش. C'est quoi ça؟ شي هادي؟ شي هادي؟ هادي رانا ضبطناها لداخل في الغرفة تاع النوم تاعكم. هادي واش هي؟ والله هادي شي هي؟ هادي شي هي؟ سكر؟ وهاته إحدى الهواريات المقتدرات، قابلية جسمانية وإرادة فولاذية لمواجهة مفاجآت الميدان. هذيك ال cachet اللي راه ياكلها فلان الضحية، هذاك ال victime اللي راه ياكلها مسكين يشري ب 5000 و 10000 ويروح يدير به كريم ولا يضرب امه، زبابه انتيا ماشي زبابه ولده. ولدك parce que ولدك مسؤول عليه انتيا، انتيا اللي تنهيه. كون جيتي انتيا تنهيه وتقول لها ولدي ما تدخلنيش الحرام، الا بغيت تروح الحرام ديرها برا ما يصراش كيما هكا. هذا حوشهم الزوج. كي تسمعي؟ كي تسمعي ماكش تسمعي؟ ايوا اسمح لكم. السكنة تاع الصديقيه محاصرينها، ماذا بيا تعيطي لهم تقول لهم خرجوا السلعة باش من يخرجوا يتاو يقربوهم. صحيح؟ هيا ماذا بيا معليش هاي كون غير خليتوها تعيط باش تسهلنا الامور. باش تسهلنا الامور. قاسها تما، قاسها تما، قاستها تما. لا مازال. اهدر معاك d'accord تفاهمنا مدام، اهدر معاك بالعقل، هضر معاك بالصح، حنا ما قلنا لك والو. C'est bon madame، هضري معاك بالعقل. شاول اخويا شاول اش درت؟ شكدبت شكدبت. اريتيته. Costume عندي انا. يا بارك الله فيك. هو les recherchés حكمه. Les recherchés. وهو هو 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 اسمعني اسمعني، هي سهلت لنا الامور، هي سهلت لنا الامور، عيطت لهم وقالت لهم باللي انا قسما بالله انا جاي انا جاي ما عيط الواحد انا جاي ما عيط الواحد ما عيط الواحد. ما تتهمونيش من انت؟ ما عندي حاجة عندي، ما عندي حاجة. باسم القانون. ما عندي حاجة عندي، ما عندي حاجة عندي. من سان بيير إلى الصديقية أين ألقي القبض على الممون مروج المخدرات محل أمر بالتوقيف. بكري كنت نخدم. شا كنت تخدم؟ بكري كنت نخدم. شا كنت تخدم؟ مخدرات نيشان. مخدرات. واه والله علاش جبت روحي. وين كنت تبيع فيها؟ ها؟ وين كنت تبيع فيها؟ كنت نبيعها في سان بيير بكري. وين بكري هذه؟ عطيني la date وين؟ ها؟ في التسعينات. في التسعينات. واه ودوني 96. واه 96. بصح حنايا في 2007 راه عندك mandat d'arrêt خارجه من مجلس القضاء تاع بلعباس. غادرنا وهران ولم تكن هذه القضايا لتنقص قط من بهائها، هي جزء مشين ليس حكرا على وهران من كل جميل. عشر سنوات سجن للعجوز المتورطة في قضية مخدرات. 15 سنة سجن لزوج ابنتها والمتهم الثالث غيابيا. أمر إيداع mandat dépôt للمتهمين في قضية القتل العمدي. أمر إيداع mandat dépôt للمتهمين في قضية ترويج مخدرات. إفراج مؤقت liberté provisoire في انتظار استكمال التحقيق للمتهمة في قضية دعارة.